سلام البنات، كنتمنى تكونوا كاملين بخير. جيت لكم فيديو جديد في اطار اننا نستغلوا هاد الايام اللي حنا جالسين فيهم، والحاجات اللي كنا ما كنقدروش ان نديروهم في الوقت اللي كنكونوا يعني خدامين وعندك شي حاجه شي مسؤوليه اللي ممكنش لك يعني ديريها. هاد الوقت حنا جالسين غير في الدار، منها كنحاربوا الملل ومنها في نفس الوقت كنستافدوا من شحال من حاجه. اليوم في هذا الفيديو غادي ان شاء الله نشارك معكم وصفات للزياده في الوزن. يعني دابا هذا هو الوقت المناسب ان الواحد يزيد في الوزن. كنا عارفين ان الظروف ما مساعداش، يعني الواحد راه يعني هادشي ديال الفيروس اللي كاين وهذا الوباء اللي كاين، يعني واحد نفسيته ماشي هي هذيك، ولكن نحاولوا نبدلوا شويه روتين، مابقاوش نفكروا في نفس الحاجه. يعني لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا، هادشي اللي كنقولوا. الواحد يستافد من هاد الايام. حنا ما عرفناش اشنو غادي يوقع لنا لقدام، ولكن غادي نستغلوا هاد الايام. حدنا جالسين في الدار، الواحد ما كيتحركش بزاف، يعني الخدمه بنادم ستريس ديال الخدمه حتى هو يعني اللي ما بقاتش خدامه، يعني ستريس ديال الخدمه راه مابقاش كاين، الحركه ما كتكونش بزاف، يعني غير جالسين في الدار. اللهم غادي نستافدوا بالنسبه للناس اللي ضعاف وباغيين يزيدوا في الوزن. هذه هي الفرصه المناسبه جدا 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 باش تزيدوا في الوزن. انا غادي نحط لكم وصفات لا يكونوا بطبيعه الحال ساهلين ماهلين في المتناول، يعني الجميع، اللي يمكن لك انك كل نهار يمكن لك ديريها، يعني ما يكونش عندك يعني ما تكونش فيها شي تكلفه كثيره. هكا تبقاي ديريهم وان شاء الله يجيبوا لك نتيجه اللي تعجبك في هذا الوقت هذا. بالنسبه للمكون اللي عندي اليوم، يعني مكون واحد اللي هو ساهل، واللي كنا يعني الاغلبيه يعني ملي كيسمعوا في هذيك الفتره اللي كيكون بنادم خدام وداكشي كتقول لك لا ما نقدرش ندير هذا المكون هذا. هذه هي الفرصه، راك غير جالسه في الدار، يعني تقدري تستعملي هذاك المكون يعني ما كاين حتى شي مشكل. بالنسبه للمكون ديالي اللي عندي اليوم، اللي هو باش تفتحي الشهيه ديالك. كاين اللي كيكون واخا جالس واخا كلشي، يعني الشهيه كتكون مسدوده كيقدرش ياكل. هذه هي الوسيله الوحيده، يعني اللي ما كيبغيش يشرب شي سيرو، يعني سيرو من الفارماسي، يعني ما كتبغيش وداكشي كتقول لك لا بغيت شي حاجه اللي طبيعيه. احسن حاجه طبيعيه يمكن لك تستعمليها اللي تفتح لك الشهيه هي الحلبه، ثم الحلبه ثم الحلبه. انا هذه كنستعملها كما شاركت معكم من قبل، راني كنشرب كناخذ السيرو، كنت كناخذ السيرو، حاليا ما بقيتش كنشربو، وليت كنفتح الشهيه ديالي غير بالحلبه كما كتشوفوا. انا غادي نعطيكم ان شاء الله الطريقه كيفاش كندير ليها باش ما كتكونش عندها شي ريحه، يعني شي ريحه اللي مجهده ولا شي حاجه. وخصوصا دابا غير بنادم غير جالس في الدار، يعني الا كانت شي ريحه ولا شي حاجه بنادم ما يدوش وصافي غادي تحيد الريحه. انا حاليا هاد الطريقه اللي كنستعمل انا ما كتخلي لي لا ريحه لا حتى شي حاجه. غادي نعطيكم ان شاء الله اليوم الطريقه كيفاش اللي كندير، ونعطيكم ان شاء الله في فيديو اخر طريقه ثانيه كيفاش تستعملي الحلوه ما تكونش عندك زعما لك لا ريحه لا حتى شي حاجه. بالنسبه للحلبه كيف لكم البنات كتفتح لك الشهيه، و يعني الناس اللي عندهم مشكل ان الصدر ديالهم بيكون صغير، هذا هو الحل الوحيد اللي عندك. ما يمكنش لك دير حتى شي حاجه اخرى من غير شي حاجه تاكليها هي اللي تكبر لك الصدر ديالك. اما بالنسبه للزيوت انك تبركي تدهني فيهم وداكشي راه خطير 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 جدا انك تدهني شي حاجه لديك المنطقه هذيك، حيت هذيك منطقه حساسه، يعني ما خاصكش تدهنيها، ما خاصكش يعني ديري لها شي زيوت وشي حاجه تبقاي ديريها في ماساج، لا ما يمكنش. عندك الحلبه عن تجربه، ماشي تجربه ديالتي انا وتجربه ديال ناس اخرين يعني من العائله، كانوا كيشربوا الحلبه، والحلبه كتزيد لك في الحجم ديال الصدر ديالك، يعني هذه كوني اكيده. يعني الحلبه الا تبعتيها غادي تشوفي الفرق ان شاء الله باذن الله. بالنسبه للريحه ديالتها، بالنسبه للناس اللي كيخافوا على الريحه، ان الريحه كدير لك في الايام الاولى، يعني السيمانه الاولى كتكون فيك شويه ريحه انت اصلا كتكوني مولفاش الا بديتي كتشربيها. من بعد ما كتبقى فيك لا ريحه لا حتى شي حاجه، عادي جدا، يعني كتكون ما كدير لك لا ريحه لا حتى شي حاجه. وكتعاونك حاجه اخرى انها كتفتح لك الشهيه، والناس اللي مرض عندهم المعده حتى هما يمكن يستافدوا منها. بالنسبه للناس اللي عندهم المعده يمكن لك تشربيها كل وقت ما تاكلي شي حاجه وتحسي انك غادي تضرك ولا شي حاجه، كتشربي الحلبه تبقى بطله، يعني ما كيبقى عندك لا معده لا حتى شي حاجه. وبالنسبه للناس ديال السكر حتى هما كتهبط لهم السكر، نسبه السكر في الدم كتهبطها لهم الحلبه.
يعني الحلبة عندها بزاف ديال الفوائد من غير الزياده في الوزن. المهم انا هذه كنستعملها في هذه الفتره هذه حاليا، انا كنديرها يعني لقيتوني نقيت منها واحد شويه، كندير شويه كميه قليله حتى كنكملها عاوتاني كندير كميه اخرى. لقيتوني يلاه كنقيها قلت والله ندير الفيديو للبنات نشارك معاهم هذه الوصفه هذه. دابا انا غادي نقيها، غادي نوريكم كيفاش كندير ليها حتى ما كتكون فيها لا ريحه لا حتى شي حاجه، بحال كتنقصي لها الريحه ديالها. وان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نوريكم طريقه اخرى اللي كندير، اما كنديرها هكا كناكلها هكا بوحدها، اما كنخلطها مع حاجات اخرين باش هكا ما كتكونش فيها الرائحه. ان شاء الله الفيديو الجاي غنحط لكم الوصفه الثانيه ان شاء الله باذن الله. المهم خليكم مع الكمال ديال الفيديو، غادي نوريكم الطريقه اللي كنستعمل باش تحيدي منها تنقصي منها الريحه ديالها. بالنسبه الطريقه اللي قلت لكم البنات ديال الحلبه كيفاش كتنقصي منها الريحه ديالها ما كتبقاش فيها الريحه مجهده كما كنستعمل انا. المهم هادشي اللي كندير انايا، كنجيب جبانيه بحال هذه يكون فيها الماء على حسب الماء على حسب يعني كميه ديال الحلبه. الا كنتي دايره كميه قليله بحال اللي كندير انا راه كندير غير شويه ديال الماء. كنجيب الحلبه ديالي بحال هكا وكنديرها فيها، كدير لها هكا كتغسليها تقريبا شي 2 مرات، كتغسليها بحال هكا وتصفي هاد الماء وتعاودي عاوتاني تغسليها وتصفي داك الماء. وفي الاخير داك الماء يعني النوبه الثانيه اللي كتغسليها كديري فيها عاوتاني الماء وكتخليها بحال هكا المده ديال حتى كترطب شي شويه. هاد الحلبه كتولي رطبه، ما كتبقاش قاصحه، يعني كتبغي تقريبا شي من بين 3 سوايع حتى 4 سوايع بحال هكا باش كتولي الحلبه هكا رطبه. نتوما غير كتشوفوا الحلبه ولات رطبه صافي كتحيدوها، كتصفيو داك الماء اللي فيها. عندكم 2 حاجات، يا اما اللي كيبغي ياكل الحلبه هكا يعني رطبه ياكل يخليها هكا يعني ينشفها شي شويه، يديرها في شي حاجه يعني في شي طبسيل ولا شي حاجه يخليها تنشف تحيد لنا داك الماء ديالها باش ما تنبتش ليكم واللي ياكلها هكاك. اللي ما كيبغيهاش هكا رطبه عنده 2 حاجات، يا اما ينشفها يديرها في الشرجم وتنشف ليه، هذه كتبغي مده يعني طويله شي شويه يعني خاصك نهار كامل تخليها باش تنشف يعني تكرم وترجع. سوا عندكم حل ثاني هو انه ديروها في الفران دغيا يعني الفران كتصفي كطيبوا الخبز وكلشي، منين كيطفيوه كتخشيو الحلبه ديالتكم كتخليوها تنشف صافي حتى كتكرم كتخرجوها كتوليو تاكلوها. بالنسبه للوقيته اللي خاصكم كتاكلوها قبل الماكله كتاكلوها يعني تاكلوا يعني بحال هكا. انا كناخذ في هذه الكميه بحال هكا، ما كناخذش شي حاجه كثيره يعني قد هكا تقريبا كناخذو صافي وكناكلها قبل الماكله. كندوزها بالماء، كنت دايره رطبه راه كناكلها غير راسها، ما كندوز لا بالماء ولا والو، كنديرها غير راسها وكناكلها وراها كنتغدى ولا كنتعشى ولا كندير كسكروط. المهم هادشي اللي كاين، ما كدير لك لا ريحه لا حتى شي حاجه، انايا كنديرها ما كدير لي حتى شي ريحه لا حتى حاجه. المهم هذه هي الوصفه ديال اليوم. ان شاء الله انتظروا الوصفه الثانيه ديال الحلبانيت بطريقه اخرى اللي كندير ليها، يعني مره كندير هكا مره كندير هكا، اللي ما يمكنش لانه ياكلها كاين اللي ما كيعجبوش اصلا ياكل الحلبه. غادي ندير لكم طريقه اخرى عاوتاني، نتمنى تلقى الاستحسان ديالكم. وهذا هو يعني اخر الفيديو ديالي، كنتمنى انه يعجبكم. ما تنساوش تشتركوا في القناه ديالي وتدعموني بلايك وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. خليتكم على خير بخير.